أكلة البرياني أكلة عراقية مشهورة، الكل يحبها صغار وكبار، وطبعا كل شي وكلاشي بيها. أكلة تبيض الوجه، خاصة من يجينا خطار الشكل ثقيل ونريد نبيض وجه، نستعمل هاي الأكلة ونحطها قدامهم كأنه حاطين قواسي. أول شي احنا سلقنا الدجاج، كمية الدجاج انتو بكيفكم. عندي هذا المي من الدجاج ما راح أذبه لأنه حستعمله للرز. عندي لحم مفروم، بتيتا وبصل أيضا هنا. راح أقطع عندي البتيتا مالتي ورا ما راح أقشرها طبعا، وأبلش أقطعها بهذا الحجم اللي أريده. لازم تطلع البتيتا على شكل مكعبات، وأيضا من أحمرها بالزيت أيضا تنطيني هذا اللون الأحمر حتى تبين عندي بالبرياني، ما يكون لونها فاهي، لازم يكون لونها على حمار. هاي الشغلة تتأكدون من عدها بالنسبة للبرياني. ورا ما سوينا البتيتا هذه راح نغسلهم طبعا بالمي حتى يروح النشا اللي بيها. نبلش نغسلهم بالمي كل الزين، نتأكد انه النشا اللي موجود بالبتاتا يروح، بعدين نقليها. ايضا عندي هنا البصل راح اقطعه الى شكل شرائح بهالطريقة. هاي يكون تقطيع البصل بشكل شرائح. هسا ورا ما اقطع البصل واخلص من عنده مثل ما تشوفون قدامكم، راح ابلش على راس العصفور. راس العصفور عندي هنا راح استعمل ثوماية وحدة بس مقشرة. اجي استعمل العصارة بالنسبة للثوم وعصر الثوم فوقاتها، ما راح يطلع لي مي بس راح يطلع لي الثوم بشكل هذا يكون اسهل لي. وشوية ملح راح احط لها، وايضا بهارات مال برياني اللي استعملها اني بالعادة، وشوية فلفل احمر، هاي حسب الرغبة انتو حسب ما تحبوها. بعدين اعجنها كل الزين وبلش اكورها بهذا الشكل. تكويرها يكون شوية كبير لأنه رح تصغر، رح تكش عندكم بالقلي، لأنه هذا لحم بس ما بي أي إضافات. هنا البتيتا صارت جاهزة. نقلي أيضا هنا راس العصفور، أيضا نقلي هنا الزبيب عندنا واللوز، أو يكون عندكم صنوبر أيضا ممكن تضيفون صنوبر بهذه الحالة. أيضا هنا صار جاهز، كل هالمكسرات صارت جاهزة. البصل أيضا حمصناه قدامكم أيضا صار جاهز، فكل المواد صارت جاهزة عندنا. ضل مادة الأخرى اللي هي البيض، وبعدين راح أشوفكم إياها. هنا بدنا نغسل الرز، راح نحط كمية زينة من الشعرية ويا الزيت، وراح نقليها كل الزين إلى أن تتحمص. راح أسوي الشعرية ويا الرز، ما راح أسويها بحدها. ورا ما راح أسوي الشعرية بهذا الشكل، راح أضيف لها قطعة وحدة ماجي حتى تعزز لي النكهات اللي موجودة بالبهارات الموجودة مال برياني. وراها راح أضيف الرز بعد ما نقعته وغسلته كل الزين. هنا أنا راح أضيف الرز، عندي تقريبا هنا 2.5 كوب، لكل كوب راح أستعمل 1.5 كوب من المي من اللحم اللي موجود كان أصلا، حتى كان بملح فما ضفته أي إضافات أخرى. وراح أضيف له طبعا البهارات. هنا أنا أبلش أقلي البيض. عندنا البيض هنا ورا ما قليتهم أيضا راح أقلي اللحم. أكو عالم تفتفت اللحم وياها، أنا أحبه مقلي بهذا الشكل يطلع لي أرتب. خلينا الرز مال البرياني به راح نرتبه بالصينية، وبعدين نجي نحط المكسرات ونحط الشغلات اللي سويناها اللي من البتيتا والى المكسرات وراس العصفور، وهاي الشغلات كلها نحطها وحده ورا الثانيه. اكو العالم تخلطها ويا الرز، اني احب اقدمها بهذا الشكل تطلع ارتب اذا كان عندكم خطار. اما اذا كان بالنسبه لكم ممكن تخلطوها كلتها حسب ما انتو تحبون. فاني حطيتها هالشكل فوق الرز كانه دا اسوي مثل القوزي، كتحضير القوزي نفس الشيء. هنا حطينا ايضا اللوز ورا ما قلينا، كمية همنا تكون زينة حتى يبين البرياني مالتكم، ما تكون كمية كلش قليلة، لازم تكون كمية كل زينة تبين ويا كمية الرز اللي موجودة عندكم. ونبلش نصفط واحد ونكمل توزيع الغراض اللي موجودين عندنا، مثل البصل أيضا هنا حمصنا. وآخر شيء نضيف الدجاج، نرتبه فوق الصينية مالتنا وينطينا هذا المنظر جدا جدا جميل اللي هو البرياني العراقي اللي مشهور بالعراق، بدولة العراق. يكون بهذا الشكل، شغلة مرتبة وبيها كل الطعمات وكل الشغلات اللي موجودة عندنا. البيض هنا أيضا قسمناه بالنص كل وحدة ورتبناها بهذا الشكل، انطانا هذا المنظر الجميل وهذا الطعم الرهيب من البهارات اللي موجودة داخل هذا البرياني. وسهمكم العافية، واتمنى أيضا تشاركونا.